אנחנו נמצאים בסמיכות לגלעד של מלק גריפת זיכרונו לברכה. מדובר בקצין איכותי, מקצועי, ממושמע. ولا يروح من بالنا شو كان يعمل شو كذا شو كان يحب الخيل يحب الرياضة يحب كذا قبل ما مات يمكن بجمعة كان في سبق خيل وحصان واخذ الأول واخذ كاس الكاس بعدنا حافظينه لليوم يعني فوق في الله. حكي معي بالليل من الستة من الخمسة ونص لستة ونص ويحكي معي وقال لي على الأربعة وربع ما بكون عندك بكرة شو بدك تحضري لي يا ست الكل؟ قلت له كل شيء بدي أحضر لك كل شيء كل شيء. الساعة الأربعة أربعة وربع كان جايبين له بالتابوت ميت عندي على الأربعة وربع مثل ما حكى لي بالظبط صار. مالك نراك كجيبور على هجنات وأفتحات היישובים בתוכנית של רצועת עזה. הייתה לי דילמה מאוד מאוד קשה, איך אני הולך ומספר למשפחה שמלק נהרג. حرق قلبي حرق. ما عرفت اتحمل هذا الشيء يعني. خلص. ما مستحيل اني انساه يعني ما انساه يعني لابني كل حياتي انا اذكره. اني اروح لعبته مستحيل يعني. الابن يعني ولا يوم يروح من بالنا يعني لما ابنك مات. انا فخور بابني اللي راح على الجيش.